الخبر الاولي عاد غيث مروان ينهار ويعصب على الاشخاص اللي يتهجموا عليه، فنزل ستوريات وهو يترحم على الاشخاص اللي توفوا بالزلزال اللي صار بتركيا وسوريا، وحط هذا البوست اللي شخص قاعد يتهجم عليه انه هو ما سوى شيء لبلده سوريا ولا ساعد احد، فنزل ستوريات يقول بيها انه هو حاول يساعد وبس ساعد الناس صارت تتهجم عليه، وانه ابوه بسوريا وهو متضرر ومع ذلك ساكت وما حكى، وانه ابوه بخطر كبير وممكن يتوفى لا سمح الله. شوفوا المقطع. اعتذر على الستوري التافه هذا الستوري، يعني اللي ما توقعت بحياتي انه اطلع احكي بهيك موضوع، بس لازم اطلع احكي لان في ناس مجنونه تفكير، اقسم بالله ما بعرف وين شايلين مخه وين حاطينه. امبارح نزلت انا ستوري دعم لصفحه تبرع لسوريا، نزلتها وعلى اساس انه ساعد الناس، وللي ما بيقدر يساعد ما بيقدر يتبرع ينشر اللينك. مين بيدخل لعندي؟ اللي بسوريا. انت عم تدعم هدول، ما عم تدعم هدول اللي معك، هدول ضدك، هدول انتوا فاهمين الفكره صح؟ هدول ضد، هدول مع. هلكوني هدول بيدعموا هاي الجماعه ما بيدعموا جماعتك، هدول بيدعموا جماعه هدول ما بيدعموا جماعه. هلكوني. مسحت البوست. شو صار بعد ما مسحت البوست؟ غيث ما عم بيدعم، غيث ما عم بينزل. على فكره حتى بيتنا تضرر. صورت ما صورت، نزلت عندي صور ما نزلت. بابا من امبارح من اول ما صار الموضوع عم بيروح على الاماكن المتضرره، عم بيشيل وعم بيودي وعم بيساعد الناس وعم بيسوي. صورت ما صورت، لازم احكي الموضوع. هلا مضطر احكي، بابا نايم هلا بالسياره. صورت ما صورت. شباب مش كل شيء لازم يتصور عشان اورجيكم انه انا اوكي عم بساعد وانا عم بسوي. بعتوا لي شيء موثوق بيبعت لجميع المحافظات بدون ما يصير حكي، وانا وعد اضلني انزل لحتى يخلص. بس مش شغله تهجم وخلاص. يعني انا ليش اطلع احكي بالموضوع؟ ليش انا مضطر اطلع احكي بهيك موضوع؟ وانا قاعد عم بحكي مع بابا امبارح، اوكي، بيجي بيتصل لي بيقول لي شو صار؟ بيقول لي هزت البنايه وكانت حتوقع، وهو وقف على البلكون مشان اذا وقعت البنايه ينط مشان ما يجي تحت الانقاض، وانتو شغالين حكي. بس والله عيب. وبس والله حبايب لو وصلنا لهذا المقطع فجروا طبعا اللايكات، شاركوا في هذا زي ما قناه مملكة المشاهير، وبس احبكم مع السلامه.